الى اهلنا بالكوت، بالكرادة وبالموصل وبكل مدينة شافت النار قبل ما تشوف العدالة. نعزيكم مو بالكلام، لأن الكلام خلص وجف واختنق. نعزيكم بدمعة، بعبرة، بحسرة صار عمرها سنين. يا أهل الكوت احترقتوا، بس ما احترق بس الحائط، احترقت روح الوطن وياكم. ويا أهل الكرادة لحد اليوم صور أولادكم المحترقين بالأسواق ما فارقت الذاكرة، وكأنه الحريق صاير هسه. ويا أهل الموصل، أهل العبارة وأهل العروس اللي غرقت والناس تصرخ وما لحقتها إيد الدولة. ويا أهل مستشفى ابن الخطيب لحد اليوم صوت المريض اللي انفجرت الأسطوانة يمه باقي يرن براس كل إنسان في ضمير. نعزيكم مو لأننا نعرف وجعكم، لأننا نعيشه، نتحسس رماده بقلوبنا، نسمع عنينه بحيطان بيوتنا. هذا الوطن دفن هواي، مو بس ناسه، دفن مستقبله، دفن ثقة الناس، دفن الإنسانية أكثر من مرة. بس رغم الحزن، رغم الرماد، نبقى نواسي بعض ونحكي عنهم ونرفع صورهم حتى نظل نتذكرهم. مو شهداء حريق، بل شهداء خيانة، إهمال وتقاعس وسكوت. الكوت تحترق والساكت شريك بالنار. بعض الأحزان ما تنحكي، تنحس. بعض الصور ما تنوصف، تنحفر بالقلب. بس حريق الكوت مو بس صورة، مو بس دمعة، هذا كفن جماعي لمكان اسمه وطن. يا جماعة، اكو طفل عمره يمكن 4 سنين ظل يصيح: يمه لحقيلي، لا تخلين النار جوا جلدي. بس النار أسرع من الأم، واكو أم حاضنة أطفالها للرمق الأخير لحد ما تساووا وياها وانصهروا سوا. تدري شنو يعني تمشي على رماد كان قبل شوية إنسان؟ تدري شنو يعني تشيل لعبة محترقة وتلقى بيها سن البنية؟ ايه، هاي الكوت. مو خطأ بشري، مو تماس كهربائي، هذا اسمه قتل جماعي مع سبق الإصرار. ماكو انذار، ماكو طوارئ، ماكو نفس، بس اكو تراخيص واكو رشاوي واكو سكوت واكو موت. اكو مسؤول وقع، واكو مدير سكت، واكو مدني دز ختمه وباع ارواحنا مقابل مقاولة. ماتوا زملاء محامين، راحوا نسوان بريئات، اختنقوا اطفال بريحة عطر اشتعل. العطر قتلهم، مو برصاصة، مو بطعنة، بلهفة تسوق. كلهم اندفنوا مكان واحد، متجمعين مثل الوجع، والدولة وقفت تتفرج، وقعت بيان تعزية وختمت المأساة بختم مزيف اسمه الإجراءات. ندائي للسيد رئيس الوزراء المحترم، سيد وزير الداخلية المحترم، هاي مو أزمة، هاي عار علينا كلنا. شكلتوا لجان؟ لا، وحفروا قبور للشهداء. تحققون وأهالي الشهداء يدفنون رماد أولادهم. أريد أعرف منو وقع، منو سكت، منو أكل فلوس الصمت. أريد تحقيق مباشر مصور واضح بأسماء. أريد محكمة مو مؤتمر صحفي. أريد دولة مو دفتر تسجيل وفيات جماعي. الكوت احترقت، بس ترى النار ما طفت. الشركة بعدها تشتغل، المولات بعدها تملي جيوب من دمنا. إذا ما نحكي، إذا ما نوقف، الضحية الجاية اسمها بغداد، البصرة، ذي قار، الأنبار. ويا مسؤول لا تنسى، الساكت عن الحق شريك بالنار. اللهم ارحمهم واصحي ضميرنا قبل لا يصحى علينا الدخان ببيوتنا. اللهم ارحم أرواحهم الطاهرة وارزق أهلهم الصبر والسلوان. اللهم لا تجعلنا ننسى ولا نسكت صوتنا، واجعل لكل دمعة صادقة نورا فوق قبورهم، ولعنة على كل فاسد كان السبب. من بغداد إلى الكوت، ومن الموصل إلى الكرادة، العراق كله يعزي والعراق كله مجروح. كان معكم أخوكم المحامي حذيفة الشامر.